بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأفاضل، أيتها الأخوات الفضليات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا نرحب غزيهم من جديد ذي الحلقة ياويش 9 من حلقات يدين السوارخ الموضوع من الإلحاد. الحلقة إذا إن شاء الله تعالى غتنخصص هذيس السيور بعض أعلام الإلحاد العربي، بعض الأعلام يشتهرس الإلحاد ذي الجانب العربي. بالنسبة للشخصية خان السيور ذي الحلقة هو الشخصية أميقان ابن الراوندي. ابن الراوندي ونيتا هو أبو الحسن أحمد بن يحيى بن إسحاق الراوندي، المعروف بابن الراوندي. يخرق السيدة ذي عام 827 ميلادية، ويتوفى ذي عام 911 ميلادية. هذا من نقرغ الحديث السيدة ونيتا غادي نقرغ الدكتور يوسف زيدان، أستاذ الفلسفة ومدير مركز المخطوطات بمكتبة الإسكندرية. هذا نقرأ غوار الناس يسوى نخوني الراوندي باش نتعجب جميعا زي الشخصية يثنيتا ذي التاريخ العربي. فابن الراوندي اختلف نديس واش يعيش 40 سنة نغي يعيش 80 سنة، ويتهميشا مش حيعيش، إنما يتهمي ينغ الحياة الناس الغريبة، فقد تنقل فيها بين الديانات والمذاهب المختلفة تحركه مصالحه المادية. السيدة ونيتا ديج النموذج من النماذج الغريبة للتاريخ، أنه مامش طمع، مامش يسوي على الطمع، يدور الطمع يسوي عليه، يتنتقل من مذهب إلى مذهب، من ديانة إلى ديانة أخرى، مرة منية يلهث وراء المصالح المادية. ذي البداية ابن الراوندي تغدو ذي كان يهوديا، ثم سرعان ما ينتقل زي اليهودية إلى الإسلام، أعلن إسلامه ليستعز بالدولة العباسية. توذي تهميش الدين، يتهمث الأغراض الشخصية، يتهمث المصالح المادية، فينجز يصعد مسرم باش يستفد من الدولة العباسية، فصار معتزليا بعد أن وجدهم أقرب الفرق الإسلامية من الخلفاء. يخزع مليح يوفى المعتزلة بأن يسقرب نطاس للدولة العباسية، فيعلن الاعتزال. ثم يصبح شوية يتراجع غادي يحقق المصالح الناس، يوفى وزيس نديق الشعوالو. بعد ذلك انقلب عن المعتزلة، لم يوفى ويستفد والو، يألف كتاب تاريخ المعتزلة، يسمى الكتاب ني فضيحة المعتزلة. يتارى ذيس خيج الكتاب النون يجيث الجاحظ قناس فضيلة المعتزلة، فيقابل الفضيلة الفضيحة باش ديار المعتزلة في مهاجمتهم. لكن نغم رخوا على المعتزلة نهني قارب نطاس غا الدولة العباسية، يوفى من يدرز يجبد التصن الصداع على صاص ناس تجيف، فلهذا من يخدم يعور من بطش الخليفة، يلتحق الشيعة الباطنية يتو يتشكل نيج العدو الدولة. وباش هذه قارب غا الشيعة الباطنية يألفس نيج الكتاب ذي الإمامة، يعني يسيري تنخا خدين نسن المذهب نسن باش أزيس نستفد. فهاجم في هذا الكتاب مذهب أهل السنة والمعتزلة، مذهب أهل السنة والجماعة، نظير 33 دينار مقابل شي ناس 33 دينار. وعندما لم يحقق له الشيعة طموحاته، لم يصبحش يوفى الشيعة صافي وشعبي ويستفد والو الزيسن، تقرب من أهل السنة مرة أخرى، يدور كذلك يميل أهل السنة مرة أخرى، وأثنى على مذهبهم بكتاب أسماه في التوحيد. يألف سنين الكتاب يتشكى ذي الكتاب من التوحيد من أهل السنة، يقارب غاصا مرة أخرى. ثم لم ينال ابن الراوندي من السنة ولا من الشيعة مراده، فارتد عن الإسلام ولجأ إلى اليهود. يصبح شوية يوفى الهدف نسوى يحققش على أيدي أهل السنة ولا على أيدي أهل الشيعة، فذلك يذور ينتقل عن الإسلام
ولجأ إلى اليهود وانتصر لدينهم بكتاب البصيرة. إذا تشكى اليهودية يذكس ندي اليهودية يقاسني جن الكتاب يسمى البصيرة مقابل شي ناس 400 درهم تقاضاها من اليهود، ثم أراد بعد فترة أن ينقض كتابه فأسكته اليهود ب100 درهم، ثم لم يكشي 400 درهم مني يصبح شويه يخسر يذكر شي زيرو عاود يعزو هذا سني يهدم الكتاب ني غادي يشكى اليهوديه لم يوفينو ذاين هذا سني ضيع منايا عني ناس 100 درهم باش غادي يقنقموا منه. في نهايه الامر وقف ابن الراوندي ضد كل الديانات، قول لك كاع من يوض ابن الراوندي يدور يفض مارك الديانات، يفض الاسلام، يفض الشيعة، المعتزلة، يفضل اليهودية، يبدا يتشكك رخو يتشكك ذي الألوهية، ووضع في ذلك كتابه الزمرد. الزمرد ونتاج كتاب وضعيد ديال الإلحاد. وهكذا عاش ابن الراوندي حياته متنقلا بين مذاهب والديانات. ويقي ابن الراوندي يتمخاوض يتنتقل زيد الدين غو النغني أرمي السعد والسان الشقاء، عاش حياة بائسة، قضى أيامه البائسة ساعيا وراء المجد الدنيوي، وهو المجد الذي ما استطاع ابن الراوندي أن يحققه قط، وإنما نال لقب الملحد الأكبر في تاريخ الإسلام، إذ هو يابح ابن الراوندي. ثم إن ابن الراوندي هذا تغاصل أفكار خطيرة، أفكار إلحادية، أفكار تسخر من القرآن، تسخر من الرسول صلى الله عليه وسلم، أفكار تستهزئ بتعاليم الإسلام. إذن ممكن نلخص الأفكار هنا في بعض نقاط، اكتفي ب6 نقاط، 6 نقاط اللي هم نلخص بعض الأفكار نبني الراوندي. نقطة مزوات يقراش القرآن الكريم وجيبود يجن نص معجز ودي شو هذا سيسمى حد، إنما يجزي الطاف يمكن اليوي الكتاب ذي يعرشان الكتاب أحسن زي القرآن الكريم ها واحد. والسنين قالش ليس لله حاجة لإرسال الرسول فالعقل قادر على أن يصل بطبعه إلى رشده وإلى صلاح الإنسان. قال سيدي ربي وتحدي جيبود يسكر الرسل والأنبياء، إنما العقل وحدث يكفي غادي ياود غمارة من يعزو. والثلاثة يتستهزأ زي الحج سي الحج، قالش الحج المناسك الحج طقوس هندوسية ليس العادات وثنية، بنام يدور يواني وزرو يتزرزق ذراع وذراع، أعمال هندوسية، أعمال وثنية تمارس ذي الجاهلية. نقطة السابعة يقراش الغزوات الرسول صلى الله عليه وسلم وغزوات تشتمل على السلب والنهب. إذن غزوات ليس السلب ليس الغنيمة، الغنيمة تكسنا قرا عباد الله، أنه الغزوات التي تكسنا قرا يودان النغني ليس الاعتداء ليس الهجوم، فيتستهزأ الغزوات. نقطة 5 يتستهزأ الملائكة، قراش الملائكة إذا استنزل الله تعالى في غزوة بدر باش تعاون يمسرمن قوا واقين شازيشا قوا قضين والو، أنه يلا غنقان غين 70 رجلا. إذن ميمي ونغين مارا ميمي وفضين مارا نغن مشركين مارا وشن هنا مرتيت. إذن الملائكة يلا مش هذا الصداع مش هذا روينا نغين 70 واحد واه. إذن يستهزئوا بقدرات الملائكة. ثم في نفس الوقت يقرا شودي مادام الملائكة وسندي غزوة بدر انصاني مسرمان يميتو غجن الملائكة ينودو سنشادي غزوة أحد باش دعاوني مسرمان أثنسنجمن زي الهزيمة، لأن الصحابة قد تراجعت قدرتهم في غزوة أحد فلم يحققوا النصر، فقالش ميمي إذن الملائكة ودوسين تحقق النصر في غزوة أحد هذا سنجمن يمسرمان زي الهزيمة. نقطة 6 يتهكم سي وصف الجنة يجوسين دي القرآن الكريم، قاش القرآن الكريم يستورا نخذ الجنة ليس الزنجبيل ليس أغين وثسنيلين الجوزان، مثل هذه الأفكار إزي نتا تستهزاء الصفات ديوسين دي القرآن السوار خل الجنة. ثم يقرأ الجنة قد الحريعة يقضاه، وهو ما عبر عنه القرآن بالاستبراق. استبراق يقراش الغليظ من الحرير، كان يخشى زعما ونيتا ويتبيليشا ودي جبود موضة وجي ويتبيليشا ميم غيري ذي الجنة، وهكذا يدعي
ابن الراوندي. لابد نعرف الأفكار التي ذكرت لكم عن ابن الراوندي. الأفكار وندجي شيء مخوانت باش وانتيريبوم شنو إني دي الصفغن شوية وشار ثم شارني انضانت الجين تدي آذى عباد الله ذي الطويل. نمشي قال الدكتور عمرو شريف في كتابه وهم الإلحاد. أنا الشبهة تتينا يتجن ابن الراوندي. فالبداية نتني بأن القرآن يمكن يجزي الطافز ماهيوية، فأن نقرأ سودي الله عز وجل يستعمل التحدي للقرآن. القرآن جعله كتابا معجزا لكل البشر. فابن الراوندي مرتيد تنقراش مرتيد القرآن زعما هذا وين حد النغني وما باش تعقد غثفة وهذه التويل أو ينغتشان صوت مشناو القرآن مادام يسمع يوذنا داوين مشناو القرآن إذا ما يتوغا تجي تشكوى تفغض تبلع الطواثي التحدي القرآني. يتحدى الله تعالى البشرية، يتحدى الإنس والجن، يأتوا بالقرآن، يأتوا ب10 صور، يأتوا بصورة واحدة، يأتوا بآية واحدة. إذن ما يتجي لي ابن الراوندي وزما التوذير شكشان تصوت مش نوثا. إذن الراوندي أنه يستخثو خوها غنقاوة يسمع بود ينزل غساحة أدي بلع أقموم التحدي ونتا ما زال مستمرا إلى قيام الساعة. نقطة والسنين يقارش العقل يستطيع أن يصل إلى ما يريد، هذا خطأ، لأن الرسالة السماوية لا يستطيع العقل أن يستغني عنها في كثير من الأمور. ومن يعترف نزيز حتى الفلاسفة حتى الملحدون سيمان تنسن تعترف نزمانية. إذن العقل ليس مستقلا. نقطة والثلاثة، الديانات تشتمل على طقوس هندوسية، هكذا يقول الدين ديس الطقوس. نقول بأن الحج وديشاد الإسلامي في ديون وهاقر حج تغال بدا يتجا، بل حتى المشركون العرب لما تغاد حجا ديال الجاهلية تغنس بن الحجة ونتا إلى أبينا إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام. إذن هذا ما يدعيه ابن الراوندي هو لا أساس له من الصحة، بل الديانات كلها اشتركت في عبادة الحج، وهذه الأمور يقوم بها الإنسان تعبدا لله عز وجل وامتثالا لأمره سبحانه، وهو في وقت ذاته يعبد سيد ربي ويجي عبد يزرع. نقطة السابعة، يدرك الدارس لغزوات الرسول أنها كانت إما دفع لعدوان أو تأمين للديانة الجديدة. ونيقان غزوات النبي صلى الله عليه وسلم يتف بأن النبي صلى الله عليه وسلم غزواته تغيتق إما تغيدفع الديانة الجديدة تغاديوي باش يمسلمن ونتعدي بنشر كفة نجن ترانكيل عبد نسير ربي سبحانه وتعالى نيغتو غيدافع العدوان الممارس على الصحابة وعلى المؤمنين. أما أجريتو غاكسين أجرا إذا سنكسن أصلا خاطر المشركون تغتعدن في مسلمان تغتكسن الثروات نسان أنه ذي الهجرة تصنع وذن تغخصنا الهجان الناس ما خصت هجام يخصيك النيوة الساسم من غاو مار إذا يتخني ذا وما نسمح تهجم كما فعل المشركون مع صهيب الرومي. إذن هذه نماذج كثيرة في السيرة يتكفي أن تعرفنا بأن أجر غيتوغا كسيني مسلمن هو استرداد لما أخذ منهم، أو هو عبارة عن موافقة لما كان عليه أعراف العرب في القتال. نقطة 5، كان الدرس المقصود من نزول الملائكة في معركة بدر تختلف خداسي توغا المقصود غزوة أحد. فغزوة بدر الدرس توغا مقصود الزيت هو سيدي ربي عزو غادي يوصل الفكرة الصحابة بأن مرين يجن صادقين في إيمانهم متوكلين على ربهم سيدي ربي ينصع سوني سيدي يستنزل الله تعالى الملائكة باش تعاون الصحابة في غزوة بدر. أما غزوة أحد تغى الهدف ماشي هو هذا الهدف، لا غزوة أحد تغى الهدف الزيت هو الله تعالى يعز ذوك الشيء الدرس مقرن الصحابة بأن ما خصنا نحقق النصر في غزواتهم يخص دقنا الري القائد من المعركة، دقنا الري الرسول صلى الله عليه وسلم، فلذلك لم يخلف الأوامر من القائد تسبب ذلك في هزيمتهم، فأراد الله أن يبلغ لهم هذا الدرس وأن يوصل إليهم هذا الدرس حتى لا يتكرر مرة أخرى في ساحات القتال وفي ساحة المعارك. نقطة 6،
ثم كذلك في نفس السياق أنه الصحابة من الملائكة 72 وهذه غزوة بدر وتنغيش المشركين المعرة نقارس ابن الرواندي لأن الله تعالى غاس حكمة بالغة أنه يتصم وذن نجمن زي غزوة بدر ومذنشا فيما بعد تغومنا أذفند الإسلام وحسن إسلامهم وكانوا من خيرة الصحابة ومن خيرة المدافعين عن دين الإسلام. نقطة 6 الأوصاف اللي يسند القرآن الكريم يتعلق بالجنة ماشي أوصاف دقيقة جدا، أوصاف مطابقة للصورة، وإنما هي مجرد صورة تقريبية فقط، لأن يسمون يجون ديال الجنة إذا قال الله تعالى إذا بعض يسمون غا باش نفهموها، وإلا فما يوجد في الجنة من النعيم لا يوجد أبدا ما يماثله في الدنيا. فالنعيم يجن ديال الجنة وجي شاد النعيم يجن ديال الدنيا فرق شاسع بينهما. واخا انت في سماون ديال الجنة الرمان، انت في نخل ورمان، انت في مثلا الحديث عن بعض الفواكه الأخرى أو بعض الأشربة كاللبن والخمر والماء والعسل، إذا ما راه يسمعون فقط، وإلا من يتجن ديال الدنيا واش مشاو من يتجن ديال الآخرة. الدليل على أن من دنيا يسمعون وها هو قول الرسول صلى الله عليه وسلم في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. من يتجن ديال الجنة ويجيشا ذي الدنيا أبدا، إنما ذي يسمعون وها لأن الرسول يقرأ من يتجن ديال الجنة عما سوى الزرين الطوين. إذا ما ننسي إنك يسمعون ما ريجا مذكورين ذي القرآن وشان الناس وديقة من ينسن دي الدنيا ذوني يتجن دي الأخيرة قد أخذني تفا نسنشي نتفا نزري يتصن حوايجي يتجن دي الدنيا أتفا نزري حتى ذي الجنة قبل أن نصل إليها، ولكن هذا يرده حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، ولذلك قاهم باللي من يتجن دي الجنة قوي شذي الدنيا إلا يسمعون وها يسقرب الله تعالى غانا الصورة يسمعون ينسن دي الدنيا باش نفهم من يتجن دي الآخرة. ثم قبل ما نختم الحديث قبل الراوندي لابد نشير غير نقطة مهمة ذكرها الدكتور عمرو شريف، هي أن الزنادقة دي العصر العباسي والعصر الأموي تغى الحكام يحكمن الخلفاء تغى تعرض ناس للأذى، تغى تقطع ناس، تغى الشثنتن، تغى عدمنتن العذاب باش تحيدني الزندقة باش تحيدني الإلحاد، ولكن ما ينجح والو، ما يعني يسني إلا الانتشار، الأفكار تنتشر أكثر. فهنا انتبه بعض الأذكياء فأرشدوا الخلفاء إلى التعامل معهم بالفكر، فأنا ناس عوض باش تقطع ما سنتشاثنتن تعدى بنتن من ينجحشا يعني يصل الانتشار، إنما هاخم دي المعتزلة زي السجون تغ المعتزلة تغ السجن على حسب الأفكار اللي غاصن ضد أفكار أهل السنة. ناس المهدي آخذ المعتزلة زي السجون لأني كيس نغيمس فهمن لأني غيحاربن، فالفكر يحارب بالفكر، الفكر لا يحارب بالعنف. ونيتا كذلك ديجن الدرس خصنا نستوعب جيدا دي العصر ونيتا أنه الملاحدة يتنيتا الملاحدة ينتفنشين دي الساحة، الملحدين غنشين دي الشباب نغزي الأساتذة نغزي المفكرين، فما لا نخص أهمن نار غوبريد ما نخص نسقنع الأدلة القاطعة، خصنا كيس نقل الحوار، خصنا نحاور الأفكار نسن، خصنا نعرف الشبهات نسن، ومن إن شاء الله غنحاول إن شاء الله في الحلقات القادمة نحاول ما أمكن نقرب الفجوة جرانغ الملاحدة، نستعرض الأفكار نسن، نناقش باش السنن باللي قامين غاصن الباجاج ني غاصن بزجيف قواتني تفكيشة أقا مجرد وهم فقط وليس حقيقة. هذا ما سنحاول أن نتطرق إليه في الحلقات القادمة إن شاء الله تعالى. اكتفي بهذا القدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.